وسهلا بكم في منتدى الجامعة العراقية، وحياكم الله. رمضان كريم، صيام مقبول وفطور شهي. نقدم لكم هذا العام حزورات رمضانية، راجين من الله أن تنال إعجابكم. اوف اوف، ما اعرف ليش ما تتزوجني يا رياض، ما اعرف ليش. منو هي؟ داليا، ما تعرفها يا رياض؟ داليا والله دمرتني والله. شلون ما اعرفها داليا؟ صدق كذب رشودي. هاي وين؟ هاي عمي ما ترضى، ما تشوف سيارتها، شوف قعدتها، شوف امورها، ما اتصور راح تقبل بيك. هاي هي بالسيارة يا رياض، هي بالسيارة وبالفلوس حبيبي، أنا ايش بيه؟ والله مو بالسيارة وبالفلوس، بس هي هاي وضعها هالشكل. يعني أنا يعني أنصحك إنه تطلعها من بالك. أحاول وياه، أحاول، لازم أسوي حل وياه. حاول لازم، حاولي لازم أحاول يعني، ولو منا يعني ممكن أقل. هي لو أحكي وياها ما كنت تتقرب علي، أنا مالي علاقة بعائلتها، راح أروح أحكي وياها رياض. ممكن يعني ممكن ولو تنطيني امل صغير 1%. مرحبا داليا عزيزتي، ممكن احكي وياك في دقيقتين؟ اهلا رشيد، اتفضل، خير ان شاء الله. كله خير ان شاء الله، كله خير داليا. بس يعني تعرفين اني اريد اعبر عن مشاعري، اريد اقول لك اني احبك وما اقدر اعوفك، وهذا الشيء داخلي بصراحة كلش معجب بيك. يعني معجب؟ ايه اعرف معجب، وش اسوي بالمعجب يعني؟ شنو قصدك؟ من سنتين واني ما انام، تعرفين يعني هذا الانسان اللي يروح ينام ويفكر بوحده صعبة، كلش صعبة. واريد احكي وياك كل مرة واريد اقول لك، بس نظراتي اللي تبين انه اني كلش احبك، بس ما اقدر اتحمل بعد. خلاص اليوم لازم اقول لك اياه واطقها واقول لك يا داليا، ما عندي مانع اجي اخلي حلقة بيدك، وقررت احكي وياك واحبك واخلي حلقة بيدك، واللي خير يصير خير بيني وبينك ان شاء الله. خوش حكي والله. طيب انت صاحي؟ انت تعرف ايش تحكي؟ هو الزواج لعبه عزيزي، انت دا تشوف الفرق اللي بيني وبينك. طيب لما تتزوجني تقدر تعيشني ببيت مثل اللي ما أنا عايشة بيه؟ تقدر تشتري لي سيارة مثل اللي عندي؟ أعتقد لو تفكر مرة ثانية وتشوف واحدة على قد حالك ومن مستواك. داليا، الحب مو عيب، صح أني فقير بس أني أحبك داليا، أني أحبك. مو شرط سيارة وبيت، شرط قلبي، هذا إحساسي شي ينطيك، وما اعيش بدونك، ما اقدر اعيش بدونك. ما يهمني سيارة ولا بيت ولا شيء، بس اني اقدر اسوي ان شاء الله اتخرج ويكون عندي شغل زين وشهادة زينة واشتغل وكلها اجيبه، بس الدرج يا داليا، الدرج يصعد واحد واحد. اريدك يمي تكوني من 1 إلى 2 إلى 3 إلى 10، راح اصعد الدرج وان شاء الله احقق كل احلامك داليا. درج عزيزي، أنا ما مستعدة أصعد درج وياي، أنا فوق، ما مستعدة أنزل جوا وأصعد من جديد. عيوني أنت، أنا أشكرك على مشاعرك وعلى طلبك هذا، بس أقول لك طلبك مرفوض. عيوني أنت، وشوف وحدة على قد حالك وترضى بيك. أنا مو قلت لك من البداية يا رشودي، أنا مو نصحتك، قلت لك هذول الناس ما همهم غير الفلوس وغير المادة والفخفخة والمظاهر الكذابة هاي. نصحتك أنا عزيزي من البداية، قلت لك لا تروح ولا تتعب نفسك ولا تحكي وياهم. رياض صديقي حبيبي، تعرف أني شقد فاتح قلبي، بس أني حاولت وياها، بس شو اسوي؟ اني احب، شو اسوي؟ اقول لك رياض، بس اكو هذا محل هنا مال حظيان الصيف، والله مشتري بطاقه، انا كل مره اشتري. هاي بعدك ليه هسه انت على الحظ والنصيب؟ يعني ما مو مشكله حبيبي، مو عندي هذا المحل كلش محظوظ، يعني ممكن راح اربح من عنده، يعني احاول كل مره يجيني ارقام، رقم رقمين 3، اشوف عندي حظ وياه، خلي ابقى عليه، خليني نشوفه. يلا يا رب ان شاء الله خير، خلينا نروح نشوفه. ها بشر. ها شو الارقام كلها زينه، شنو هذه؟ رياض ربحت، رياض والله ربحت والله ربحت. اي مبروك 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 والله ربحت رياض. الف مبروك حبيبي ورده. شوف حبيبي الغالي، الله عليك، بوسه رياض، بوسه حبيبي انت، بوسه حبيبي انت. الف مبروك، الف مبروك، تستاهل والله تستاهل. صديق وفي إلي، صديق وفي، كنت انت وياي اليوم يعني رجلك خير، راح تحل كل مشاكلك ان شاء الله يا رب يا رب يا رب يا رب. راح اصير غني، راح اصير غني رياض، خلاص راح اصير غني. الف مبروك، الف مبروك، تستاهل كل فرحتنا والفرحة جمعتنا، شو حلوة دنيتنا، مبروك مبروك. مرحبا رشيد، شلونك؟ شخبارك؟ هلا داليا، انت شلونك؟ أنا زين الحمد لله. أشو مدى نشوفك؟ غايب صار لك مدة من الكلية، مدى أشوفك؟ خير إن شاء الله. مشغول وعندي مشاغل بالشركة وما أقدر، ما عندي وقت والله، ما عندي وقت. خوش، ألف مبروك، عرفت إنك فتحت شركة. إيه ألف مبروك. أنا بس ردت أشرب وياك قهوة إذا تريد، ما أعرف، كان مرة فتحت وياه موضوع، يعني قلت لي إنك يعني أنت تريد تشوف بابا وما أدري شنو، فما أعرف، يعني قلت يمكن رايت هسه أو لا، ما أعرف. ما أقدر، آسف والله، أنا ما أقدر، حيل مشغول وآسف، وانسى هالموضوع، أعتذر، كلش مشغول أني بشركتي وانسى أصلا، يعني إذا يصير عندي مجال ممكن فد 6 أشهر بعد سنة، إذا يصير عندي مجال، بس أني آسف ما عندي مجال حاليا. أها، ما عندك مجال. Okay، يلا bye هسه. Bye، الله وياك، الله وياك داليا، الله وياك. اللي ما رادني واني فقير ما اريده من صرت غني. والله صدق صدق لو قال المثل. والآن بعد أن.